قد ما حكيتي عليها وهنتيها، هذا الشيء ما بيهمني بالمرة. عن جد هديك البنت ما عاد تهمني. مرت أخي فيكي تروحي، فهمان الموضوع غلط. أنت يلي فهمان غلط يا روحان. مرت أخي أنا لا بدك تسمع روحان، بدي تصدقني، هديك البنت ما بتستاهلك أبدا. حتى من قبل هي كذبت عليك بأنه بتحبك. صدقني حكيها كلياته كذب بكذب. هي ببالها شيء مختلف تماما، بس أكيد ما بتحبك. لك هي ما بيهمها غير مصالحها الشخصية. هي استغلتك لحتى تتزوج حيدر، وهلأ عم تستغلك مرة تانية. مشان الله حاول تشوفها على حقيقتها. ليك أنا متأكدة الواحد بيقدر يتخطى كسرة قلب وحدة بهاي الحياة، بس ما بيقدر إذا صار هالشي مرة تانية. كرمال الله بدي تفهم يلي عم قوله. لا أنت هلأ ولا أي حدا بالعيلة رح تنفذوا من عمايلها أبداً. بدي تشوفها على حقيقتها روحان، وبدي تقول الحقيقة إلهم كلهم، وبالأخص تقولها لأمي. هي بتحبها كتير مثلك أنت تماماً. مشان الله لازم تخبرها روحان. مرت أخي كم مرة بدي أقول لك إنه هديك البنت ما عاد تهمني. أنا قلت للكل إنه غزل ميتة بالنسبة إلي وخلص. معناتها أنت ليش عم تحميها؟ فهمني، ليش ما عم تقول للكل شو حقيقتها يا روحان؟ اسمعني، هديك البنت وحدة كتير خبيثة. مبين من وشك إنه لساتك بتحبها وهي عم تلعب بعقلك. أنت ما بتعرف يا روحان شو صار بهذا البيت من وقت ما حضرتك تركته ورحت. صارت مشاكل كتيرة. هي قالت للكل إني أذيتها وإني خربت لها حياتها وقت طلبت منك إنك تهرب. دعاء خربت لي حياتي يا أخي، هي اللي استفزته لروهان وقالت له إنه أنا وحيدر بيناتنا رابطة، ولهذا السبب روهان تركني وهرب بليلة عرسنا. وفوقها كمان لعبت دور الضحية لتقدر تتزوج من حيدر، حتى أنها تحججت بموت أمها من زمان وحطت الحق على عائلة أختار بقتلها. هي خطتها، إنها تضل تتهم عائلة أختار إنهم السبب بموت أمها مشان تضلوا حاسين بالذنب تجاهها لآخر العمر. وكمان قدرت تستغل شعور حيدر بالذنب وجبرته إنه يتزوجها غصب. أنا وكمان ستي لك وحتى أمك. صدقني نحن الثلاثة حاولنا كتير نقول لحيدر إنه غزل بنت خبيثة وكذابة، وحاولنا نشرح له لشو عم تخطط، بس فشلنا بهالشي وغزل نجحت بخطتها. هي خلت زوجي يتزوج علي، هي خربت لي حياتي، عذبتني عذاب ما رح انساه لآخر يوم بعمري. ما كان عندي غير طريقة وحدة لحتى أقدر إني أكشف غزل على حقيقتها، بس هي وأخوها خطفوك بليلتها، هددونا بقتلك مشان نضل ساكتين، هن خوفونا عليك، بس مشان سلامتك نحن ما قدرنا نحكي أي كلمة. كنا ناطرينك بس لترجع على البيت، وليكك رجعت بس دمرت لنا كل آمالنا وأمانينا. أنت ما قلت ولا حتى كلمة ضدها لغزل. هي عم تكذب على الكل روهان، وعم تخدعك أنت وحيدر وتضحك عليكن اثنيناتكم. شو ما بتتذكر؟ ما بتتذكر شو صار من فترة؟ هي يوميتها عطته منوم لحيدر وحاولت إنها تستغله كمان. حيدر أنا ما عملت هالشي، مو أنا يلي أعطيتك كاسة الحليب، هي أمي اللي جابتها. فهمت، يعني كاسة الحليب يلي شربها حيدر حطيتي له المنوم فيها. لا ولسه هي كمان جبرت حيدر يقول قدام الكل إنه هو بيحبها وبيحترمها وإنها ناعمة عليه. والعقوبة هي إنك تقول قدام الكل قديش بتحبني وبتحترمني. بدها تدمر عائلتنا يا روهان، صار وقت تكشفها على حقيقتها، صار لازم إنك تقول الحقيقة قدام الكل روهان. كذب غزل بيتفوق على أكبر المخادعين يلي بالدنيا. تعال معي وخبرهم بالحقيقة، ساعدني لحتى طلع من هذا البيت. يلا روهان لازم تقوم معي. مرت أخي ما بدي ساعدك. روهان. غزل ما أنا كذابة، الكذابة هي أنتِ. غزل ما أنا خبيثة، الخبيث هو حيدر زوجك. مرت أخي أنا كنت أحترمك أكثر من أمي حتى، وبالأخير شو عملتي؟ خنتي ثقتي بدون أي تردد. أنت ما بتحبيني أبدا. روح. عن جد أنا طلعت غلطان برأيي فيكي. شو عم تقول؟ لو إنك خبرتيني من الأول كنت ضحيت بحالي مشانك وبدون ما حتى أفكر. بس شو كان في داعي لحتى تخطفيني يا مرت أخي؟ دعاء وحيدر هنن يلي كانوا ورا خطفك. دعاء وحيدر هنن يلي لغوا عرسنا. دعاء وحيدر هنن السبب بإنه نحن ما لنا سوا. روهان، روهان، أنا بعرف الحقيقة. مو غزل بدها تقتلني، هي خطتك أنتِ. أنتِ وأخوكي وأخي حيدر، أنتوا الثلاثة يلي خربتوا لي حياتي كلها. لو ما غزل وأجاز أنقذوني، أنتِ كنتي قتلتيني وكنت ميت أنا هلأ. وحتى أنك جربتي تدفعي مصاري لأجاز وعرضتي عليه 5 مليون روبية. أنت بس قلي قديش بدك مصاري لحتى تسلمني روهان. 5 مليون. بس أنا ليش لحتى أتفاجأ من هالفكرة؟ 5 مليون روبية فراطة مقارنة بأملاكنا يلي بتسوى مليارات، ويلي حاطة عينك عليها صح؟ روهان أنت ما بتعرف، هن الاثنين خططوا سوا لهالمؤامرة ضدنا، لأنه بدهم ياخذوا أملاك العيلة كلها لإلهم. ما بدهم إياك لا أنت ولا نور ولا كاينات تورثوا شي من الأملاك. أملاك؟ شو؟ أنت شو عم تخبص؟ أنا عم قول الحقيقة وبس. أنت وأخي حيدر طماعين. أنتم مخططين تسرقوا ثروة العيلة. أنتم عم تتلاعبوا بعقول الكل، وبالأخص أنت عم تخدعي الكل لتقلبيهم ضد بعض ليفترقوا. ايه وبعدها أنتم الاثنين بتصيروا مالكين الثروة. إيه مالكين؟ أنت وحيدر يلي عم تخططوا، وهلأ عم تلوموها لغزل على كل شيء.